ترشح حالك رئيس جمهورية بسوريا؟ هذا سقفي أنا. الشامي بطل يرد على الانتقادات. تعلمت ما رد على الانتقادات. أنا ورد بس ورد نرجس. ترشح حالك رئيس جمهورية بسوريا؟ أنا برشح حالي maximum رئيس الحمادات جمهوري، بس هذا سقفي أنا. ومع انه هاي كانت مزحة، بس بالفن الشامي ما عنده سقف. فغير جائزة ال Murex d'Or بسنة 2024 أخذ جوائز كتيرة وبكل الوطن العربي، خلته أفضل فنان لهالسنة بعيون الكتاب. يا الليل ويا العين يا ما قالوا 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 لو انت رعب انا اللي كمان. حملتني مسؤولية كتير كبيرة بالوقت يلي كان عم بفهم، لأنه هي سنة يلي نقلتني فضل من الله، بس أنا إن شاء الله مع الاجتهاد والتعب حيكون هذا الشيء كل اللي عملته ب 24 عم بيعمدني وعم بيأسسني لل 25 بإذن الله. ورغم كل هالنجاح بس الانتقادات بتضل موجودة بكل حفلة وبكل موقف على ال stage، وآخرها الكوفية اللي رماله إياها الجمهور بلوس أنجلس وانتقدوه كتير لأنه ما لبسها، بس كمان في كتار دافعوا عنه وقالوا إنه الزلمة ما غلط، فهو رفعها عن الأرض وباسها. بس عموما كيف صار يتعامل الشامي مع الانتقادات؟ هلا تعلمت ما رد على الانتقادات، هلا هي تعلمتها جديد، انطروني فيها. أنا ورد بس ورد نرجس.